الاسم؟ جواد. جواد، إذا قلت لك إنك رح تفوز ب1,000,000 ريال قطري من حساب توفير الدانا من بنك الدوحة، شو ممكن تعمل بال1,000,000 ريال جواد؟ عادي بشتري بيت، عادي بعطي الفقراء فلوس، ببني قلعة، أي إشي، وببني كل إشي بالدنيا يعني هيك يعني. وما رح تعطي جزء منهم لأهلك؟ راح أعطي طبعا، أعطي إن شاء الله، راح أعطي لأمي إن شاء الله. Thank you جواد، برافو.